السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى نضفنا عند الفراخ وعملنا روتين جميل كده، وقلنا نعشي الفراخ بتاعتنا ونتكلم مع بعض في كل حاجه. ولو انتوا عايزين اي اسئله قوليها لي وانا هرد عليكم. انتوا عارفين طبعا ان انا كل يوم بعمل معاكم فيديوهات وبنتكلم كل يوم عن الطيور وتربيتها، وبنتكلم ازاي وبنقول ازاي بنعرف نحصنها ازاي وايه فوائد التحصين. طب ايه فوائد التحصين بقى وهنحصنها ازاي؟ ده كله هنتكلم عليه النهارده باذن الله. فوائد التحصين انك انت بتحافظي على فراخك من الامراض والوباء وانفلونزا الطيور اللي انت عارفاها بتبقى دايره في الجو دي. يعني بيبقى ميكروب داير في الجو كده هوت وانت مش بتشوفيه، الطيور هي اللي بتحسه وايه يعني بيدخل في جسمها على طول من غير اي كلام. ولو دخل في اي فرخه او اي كتكوت الميكروب بيأثر على الفراخ كلها زي انفلونزا الطيور كده. ده وباء ومرض وبيدخل في جسم الفراخ وما بيطلعش وبيعمل مشكله جامده وبيأثر على الطيور. طب ان انت هتحصنيها مثلا هتجيبي بصلايه كل اسبوع تخرطيهم للفراخ، بصلايه مع فصين توم. يعني اعملي كده اهو جدول كل اسبوع البصلايه وفصين التوم انت كده تقوي المناعه وترفعي المناعه لفراخك. يبقى تبقى فراخك مناعتها قويه جدا. حتى لو عندك جيرانك طيور معينه، فراخك انت لو مش متحصنه هتتاثر. لكن لو انت محصناهم بالبصل والثوم كل اسبوع مره، يبقى انت فراخك بسم الله ما شاء الله هتبقى المناعه بتاعتها قويه جدا وعمرها ما هتتاثر باي حاجه. حاجه تاني، والخل على الميه. تحطي معلقتين خل على الميه جميله جدا، معلقتين خل ومعلقتين عسل. ده انت كده بترفعي المناعه وبتقويها، هتبقى جميله جدا برضه. شايفين بسم الله ما شاء الله الله اكبر. ولو حسيتي ان فراخك مش بتاكل كويس بتبقى عايزه مضاد حيوي، وما هو البصل والثوم ده فيه كل حاجه بيبقى مضاد حيوي وجميل جدا. يعني البصل والثوم ده مضاد حيوي قاتل للسموم وقاتل للديدان عند الفراخ. شايفين بسم الله ما شاء الله الله اكبر. اهم حاجه لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلك مننا كل جديد، وستنظري فيديو جديد ان شاء الله. سلام.